أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البينة مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترتيلا بريق. مفردات كيسكده अलग-अलग गुस्सों को मुफरदात कहते हैं. अलिफ ألف अलिफ बा ता सा जीम हा खो قاف